الولاد ديروا effort، زاهي والجالوري، حبوا المريول المبلول والكرة في ال filet. اسمك ديما عالي، عالي الافريقاني، كيف نشيكي بيردا سيا ديما في قلبي. Mi amore fatto gol d'Alessia، forza biancorosso، mia alegria. Mi amore fatto gol d'Alessia، forza biancorosso، mia alegria. الولاد ديروا effort، زاهي والجالوري، حبوا المريول المبلول والكرة في ال filet. اسمك ديما عالي، عالي الافريقاني، كيف نشيكي بيردا سيا ديما في قلبي. Mi amore fatto gol d'Alessia، forza biancorosso، mia alegria. Mi amore fatto gol d'Alessia، forza biancorosso، mia alegria. الولاد ديروا effort، زاهي والجالوري، حبوا المريول المبلول والكرة في ال filet. اسمك ديما عالي، عالي الافريقاني، كيف نشيكي بيردا سيا ديما في قلبي. Mi amore fatto gol d'Alessia، forza biancorosso، mia alegria. Mi amore fatto gol d'Alessia، forza biancorosso، mia alegria. الولاد ديروا effort، زاهي والجالوري، حبوا المريول المبلول والكرة في ال filet. اسمك ديما عالي، عالي الافريقاني، كيف نشيكي بيردا سيا ديما في قلبي. Mi amore fatto gol d'Alessia، forza biancorosso، mia alegria. Mi amore fatto gol d'Alessia، forza biancorosso، mia alegria. يا العاصمة وليدي كنتي هضرة، يوم نديرو الجرحى ونديرو الشيخة، هكا احنا تربينا سيبورتي والافريقي اللي تزهينا. قالوا عقلة ولاد صغار، ياخي شافوا اللي صار ما فهموا والو باللي قدروا solidaires، كان déclaré ولا guerre، للكل احنا fidèles ما نخافو، ما على بسيفلين. يا العاصمة ولادي كنتي قادرة، اليوم نديرو الجرحى ونديرو الشيخة، هكا احنا تربينا سيبورتي والافريقي اللي تزهينا. في الفراش بحالي نعمل اللي جا على بالي، الكرباجي يندفولي بال résultat مع بالي، تتصورها حكاية صعيبة احنا اللي نبديوها، والربحة شكون اللي جيبها، resistenza عالمريول. خلوني نحكي عليها، خلوني نعشقها، لفريق الدنيا. Obsession. حلت عينيا في تونس المدينة، نلقى ثنية طويلة حمرا وبيضا، نلقى روحي في كل ثنية معاها، نتعب ونبكي كي نهار نخليها. فكر صغير نعيش في السكادو، غني فرحان الفيراج مع عمرو، من غير ما توصي من صغري يا مولي، تلقاني ندور في جيبي calendrier. حبينا شنو الضربة اللي تضربت؟ والله دق دوب ما بديت deuxième mi-temps عملت accélération، شدني دقينا في l'ischio من تالي. معناها بقدرة ربي لاباس، ماهيش خطيرة برشا. والله ما نعرفش، نصوروها ان شاء الله لاباس، ان شاء الله فما. علاه félicitations على الماتش تاع اليوم. الحمد لله، والله واحد خدم برشا باش وصل كور في ال senior، بشوي بشوي واحد بدا يقدم في المردود، هو خذا عليه واحد، وان شاء الله المستقبل خير، ان شاء الله جاي خير. واحد على وجهك ظاهره على الحمد لله يا رب يتكور في groupe solidaire كما شفتوا، يدات صغار الناس الكل، يمكن presque ولا جمعية اللي يمكن اليوم حطينا يلزمنا نربحوا، والحمد لله باش واحد في ال trêve هذيا يبدا مرتاح على الاقل حتى قدام ال public قدام الناس الكل. الحمد لله. انت دوش وجانا خبر سخون، البيلانتي باش تتعاود الثالث مرة. كان تعاود واحد concentré ويعاود يماركيها ان شاء الله. بعد البيلانتي شفناك البيلانتي الاولى والبيلانتي الثانية، شفناك بوست اللوجو نتاع ال club اللي على المريول، معناها باش تصحح ال prolongation تاع ال contrat. يعني قلت لك ما عندي حتى مشكلة في ال contrat، مازال ما قعدتش مع الجماعة، باش نعاود ان شاء الله جمعيتي هذه اللي تربيت فيها. واحد معناها كي ماركا البيلانتي حبيت نشكر الجمهور اللي جا، وواحد يلعب في جمعية كبيرة ويحبها، على ذيك انا بوست مريول ال club خاطر واحد جمعيته يحبها برشا وكاو. سي عبد الحق رجع. والله حاجة تفرحني، معناتها واحد طلع عند سي عبد الحق الشيخه وتوا معناها واحد باش يرجع معاه، حاجة تفرحني برشا معناتها. ومعناها الربح نتاع اليوم avec la manière وكل شيء يخلي الخدمة سهلة لسي عبد الحق. صحيح والله، surtout معناها نبداو في مخاخنا مرتاحين ونخدموا عندنا شهرين تو نخدموا على رواحنا. فما عباد باش تمشي l'équipe nationale وعباد يقعدوا، واللي ما همش مقيدين يوليوا يدخلوا معنا، باش تولي effectif باهي، باش تولي لعبه باهيه، واحنا groupe واحد وكنا مصلحة واحدة هي الفوز بالبطولة ان شاء الله. ان شاء الله ربي معنا. وبيك يعيشك خويا. Alors نهار الاربعاء une belle victoire، اليوم احلى واحلى، بديت تذوق في الحاجة البنينه نتاع ال club. خويا شيء كبير اليوم تبارك الله على الولاد، يظهر لي اداء ونتيجة اليوم، وورينا كره حلوة برشا وفرحنا الجمهور، والحمد لله ان شاء الله نكملوا هكا. ايمن انت وقت اللي عبد الحق مشى لجرجيس انت ماكش مع جرجيس، وقت مجلت في جرجيس. اي وقت اللي هو جا نادي الافريقي انا جيت لجرجيس وقتها. مرحبا بيه سي عبد الحق، entraîneur كبير وهز يعني championnat مع ال club، وان شاء الله يعني يجي توا باش يلقى l'équipe تبارك الله هكا، يعني شدينا الطريق الصحيح، وان شاء الله هو يعني نحطوا اليد في اليد معاه ونكملوا نخدموا ان شاء الله باش يعني باش نرجعوا اسم النادي الافريقي يعني عالي. معناها c'est un accident musculaire، ان شاء الله ما تكونش probablement ماشي حاجة كبيرة، باش نزيد نشوفوا نهار ثلاثة باش نتحققوا منها بالضبط. معناها الله لا يقدر كان تجي حاجة كبيرة، معناها كيما حكاية مهدي مرياح à peu près. لا اقل شوية، اقل شوية، ممكن تمزق خفيف عضلي خفيف. Heureusement اللي احنا باش نخرجوا في trêve صغيرة. في trêve ينجم يرجع مع الاولاد، كي يرجعوا من ال trêve يرجع بيك عايشك. انت جديد في ال staff، ما عندكش برشا معنا، معناها شهرين هكا اكثر شوية. شهرين، لا شهرين يخص شوية مش اكثر شوية. سيادتك لاهي بال statistiques و tout ce qui، عرفني انت. Bon باش نحيو كل لبس، bon مانيش لاهي بال statistiques. اول حاجة ساعة je suis entraîneur، انا entraîneur و bon تخصصت شوية في l'évaluation. Donc poste جديدة في تونس مازالت جديدة، كبدا بها سي رضا جدي في l'équipe nationale، خذيت بلاصتو، عملت عامين في l'équipe nationale، خدمت مع سي فوزي وكل شيء، وهو اللي كان السبب باش جابني لهنا ال Club Africain. Heureusement خاطر club جمعيتي، heureusement اللي تكون اول جمعية اللي باش يكون فيها ال poste نتاع l'évaluateur avec un logiciel يعطيه صحة سي جمال اللي وفر les possibilités. الحق ال logiciel il est extrêmement important. ان شاء الله معناتها يكون فما ال plus بالنسبة لل staff وكا. معناها عثمان انت توا بن شيخه جاي، وبن شيخه شيخ شوية على الحكايات هذوما، donc ان شاء الله اللي جاي خير بقدره ربي. ان شاء الله بقدره ربي. bon، que ce soit سي عبد الحق ولا غيره، انا je suis prêt باش نخدم مع اي entraîneur. heureusement انا سي عبد الحق اللي j'apprécie ال caractère نتاعو والطبيعة نتاعو والجرينتا اللي فيه وكل. ان شاء الله je serai apte باش نعاون اي entraîneur يجي. غبت علينا شوية في التشكيله، بعد رجعت ب but ورجعت باداء حلو. poste certainement ماهوش ال poste نتاعك، اما اقنعت اليوم. والله الحمد لله، يعني غبت على الاجواء الملاعب، يعني عده اسباب صارت لي. الحمد لله واحد عرف كيف ياخو يراجع روحه من الاول ويعاود يرجع مع ال groupe. الحمد لله، يعني واحد كي هبط حتى bon مش في ال poste نتاعو، المهم يلزمو يتاقلم في ال terrain، و l'essentiel ال victoire نتاع اليوم وفرحنا جمهورنا الحمد لله. وقتاش نشوفوا but اخر؟ ان شاء الله الماتش الجاي، ان شاء الله نعاودوا but اخر ان شاء الله. سيف، مرحبا بك. بك اكثر، عايشك. سيف، انت قاعد تاخذ في ال temps de jeu بشوية بشويه، mais قاعد تنتجري في l'équipe quand même. هاي بالطبيعة قاعد ناخذ في ال temps de jeu بشوية بشويه، وان شاء الله من الماتش الماتش نكون ferme. تفرجت في الروبورتاج تاع centre de formation؟ لا، تفرجت. في الروبورتاج تاع centre de formation، وقت اللي انا قلت le fameux سيف الجزيري، يا اخي لوفيك قال لي le fameux، il faut le confirmer، معناها لازم يوري اللي هو. ان شاء الله واحد يكونفيرمي، وان شاء الله من حسن الى احسن. انا اول الغيث قطرة، نستناو بونتو الاولاني ومن بعد يجيو البونتوات. بقدرة ربي ان شاء الله. Comment allez-vous؟ Oh, moi ça, pas de problème, hein. Le match est fini. Donc, quand le match est fini, c'est l'autre match qui arrive. Donc il n'y en a pas, hein, donc on est en vacances. Voilà. Au fait, je voulais dire que le match de mercredi, ça fait énormément plaisir au public du Club africain. Et aujourd'hui, ça fait énormément plaisir pour vous, je pense, hein. Non, ça fait plaisir En plus, en plus. Ça fait plaisir à tout le monde. Une victoire, bon, une victoire qui est en plus qui est construite avec des joueurs qui ont été, depuis que je suis arrivé, très respectueux de mes règles, de mes principes de vie. Ils ont été à l'écoute. Donc il y a eu une bonne relation entre eux. Bon, ça s'est traduit aujourd'hui, la semaine dernière, mercredi dernier, on a vu des prémices. Aujourd'hui, on a, malgré qu'on ait changé un peu l'équipe, des gens sont rentrés et ont adhéré au plan de jeu. Et c'est ce qui nous a permis de gagner 4-0 et aussi disons, de faire douter l'adversaire. Parce que le Stade tunisien a essayé de mettre en place depuis quelques semaines un jeu avec des individualités. Mais à partir du moment où en face vous mettez quelque chose en place, un bloc équipe avec des gens qui respectent. Donc aujourd'hui, la victoire s'est construite avec des gens qui ont été très, très, comment dire, très disciplinés, très rigoureux. Et c'est comme ça qu'on fait avancer une équipe, quel que soit. Le Club africain, c'est autre chose parce que elle se doit d'être en haut de l'affiche, de gagner des titres, d'être en Champions League, de gagner la Coupe. Donc on a vu aujourd'hui, il y avait des cadres. Et il y avait d'ailleurs plus de jeunes que des cadres. Mais les cadres ont été aussi au service de l'équipe, les jeunes au service de l'équipe. Tout le monde a donné pour l'équipe et les individualités ont pu faire la différence. À 3-0, on vous avait vu crier, énervé un peu. Donc, Non, je ne suis pas énervé. Moi. À 3-0, pour moi, à 3-0, c'est toujours 0-0. C'est comme ça. Il ne faut pas prendre de but. Donc à 3-0, il faut encore renforcer, garder les principes. Ça ne veut pas dire qu'on va aller pas marquer un quatrième but. C'est pas de jouer défensif, c'est de bien défendre ensemble, toujours d'être placé et de faire les choses quand on a le ballon, quand on n'a pas le ballon. Donc c'est tout, c'est ce qu'il faut apprendre aux joueurs. Et les joueurs, quand on leur donne ces principes, ils les respectent. Donc c'est tout. Donc moi je suis pas, non, je suis pas énervé. Si, ce que j'ai dit, c'est que eux ne doivent pas être énervés sur le terrain. Ok, de garder la lucidité. Si quelqu'un peut être énervé, c'est moi. Et si c'est moi qui viens dans les tribunes, je viens dans les tribunes. Mais eux doivent garder l'intelligence.